صبرا يا نفسي صبرا يا نفسي معنا الله، ورحاب القدس صرخت صبرا فطريقي من نيران، والحور تنادي للرضوان. لن تهني أبدا دون عذاب، فبناء المجد وصروح العز ودخول الجنة بالأتعاب. لا حتى تمضي يا نفسي في إقدام، وتخوض حروبا وتبيد عدوا وتعيد الرفعة للإسلام. فسرايا الجندي في الميدان تمضي يا نفسي للرحمن. في الخندق أشدو وأغرد أدعو وأرتل آيات القرآن، وزئير المدفع كالألحان. في صدري ديني علمي ويقيني، حبي لرسولي والأصحاب. في كفي لغمي أستنهض عزمي، أتذكر أمي والأحباب. أتذكر لما ودعتك يوما وبكيت علي من الإشفاق. قلت يا ولدي لا تكوي كبدي، تقتلني الذكرى والأشواق. وحبيبة قلبي تصرخ يا حبي، هل تترك زوجك والأبناء؟ من يرعى ابنك؟ من يرزق بنتك؟ من يلبسهم ثوبا وكساء؟ ورحلت لأني أبصر في زمني كفرا يتسلط في الأرجاء. فرفعت سلاحي وحملت كفاحي، ومضيت لأثخن في الأعداء. كي يرضى ربي، كي يستر عيبي، كي يغفر ذنبي والآثام. أنتظر شهادة شوقا وسعادة، أطيارا تشدو بالأنغام. فيحين لقائي وتسيل دمائي، ويفوح عبيري في الأجواء. في حضن الحور أحظى بسروري، أهنى في الجنة بالآلاء. وأقابل فيها زوجي وبنيها، وأعانق أمي والإخوان. وأعيش حياة أحلى وثباتا، وأمتع عيني بالرحمن، وأمتع عيني بالرحمن.